D'accord. ولا لا وانتيا وحكام بلادك وعسكر بلادك، هكا كلام فاضي. وزعما معليش حبيت نفهم كي خرجوا هذوك الاخرين ديالكم، هذوك الكلاب المسعوره، ماشي الكلاب العاقله، parce que انا j'aime beaucoup les chiens, d'accord. ويقولوا باللي الجزائر راهي حابة تبني الدولة ديالها على الاخرى. انا زعما يا سيدي هانا خرجنا من la Coupe d'Afrique، زعما نقولوا لشنقريحه يا روح بسلامه، زعما حنايا نقولوا للجيش يا روح ولا لدارك ولا للشرطه. انتم مهابل في عقلكم، ماكمش normal. هذه مؤسسات الدولة اللي قايمة عليهم الدولة الجزائرية العظمى، هادو رجالنا، هادو السبوعه تاوعنا، السبوعه تاعنا اللي ما يعيطوا لحتى واحد باش يجي يعاونهم باش يتحاماو على كاش واحد اخر. D'accord. حنا ما نسحقوا حتى واحد، حنا حنايا هكذا نساء رجال شيوخه، بعيد الشر كش ما كاين، نخرجوا عاري ولابس. حنا ما نعيطوش للناس يعاونونا، حنا ما نقولوش لا لا درنا طبعنا مع الدولة الفلانية parce que باش يعاونونا ضد. استغفر الله العلي العظيم. والله ما نحبش نهضر في هذه المواضيع parce que عيب، والله لا عيب، عيب، مستوى هابط. تحيا الجزائر، تحيا كل مؤسسات الدولة، تحيا بلادنا.